أهلا بكم مجددا مشاهدينا الأعزاء، وحييكم من برلين، ومعنا الإخوة السودانيين. الأخ سامي أنور مصطفى من مدينة برلين وتنبلهوف. حي الشعب السوداني والأمة الإسلامية عامة بحلول شهر عيد الفطر المبارك، وحي الأسرة بالسودان، الأخ أحمد وزوجته وأبنائه والوالدة والأهل كلهم بالسودان والأحبة والأصدقاء. شكرا لكم. شكرا. ومعنا الأخ منو؟ عبد الله قسم الخالق من مدينة من برلين، وأسري طبعا في أبو سعيد الفتحاب مربع واحد. ومن هذا المنبر يعني أحيي جميع الشعب السوداني يعني بحلول عيد الفطر المبارك. أعاد الله علينا وعليكم جميعا بالخير واليمن والبركات ورفعة السودان جميعا إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عبد الرحمن علي مكي من الأماب ناصر. فبحيي جميع الأهل في السودان، وبحيي قناة الشروق في الأول، وتحياتي بمناسبة العيد السعيد لجميع الأهل في السودان وعامة كده جميع السودانيين من غير فرز لأي شخص يعني. ونحن طبعا هنا جالية سودانية في برلين، في ألمانيا في برلين، فمتشوقين شوق شديد للعيد. برضو الواحد كان بيتمنى انه يكون العيد في السودان، لكن نسبة في ظروف كده بتمنع ان الزول طوال يمشي فان شاء الله السنين المرات الجايه ان شاء الله. ولي في المانيا 10 سنوات. 10 سنوات. 10 سنوات من 98. 10 تضيف لها 20 تبقى 8 لا 10 سنوات دي ما عدا الجمعه والاعياد الرسميه. كويس. معنا محمد الشيخ البدين من اهالي النيل الازرق السوكي. لي 6 سنوات هنا في المانيا. الزول ده صاحبك يا محمد؟ صاحبي فترة طويلة. أتمنى إن شاء الله عيد سعيد لكل الأهل وكل السودانيين داخل السودان وخارجه، وللأمة الإسلامية كل اليوم بركات إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. كل سنة وأنتم طيبين. بخير. كل سنة سلامة. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم. نتعرف عليكم. لا بقى ليس عبد الله من منطقة الفتحاب أبو سعيد. ضياء الدين مدثر رجب من أم درمان بانت. مرحبا بكم. كل سنة وأنتم طيبين وربنا يحقق معانيكم. وعايزين ننقل تحياكم وتهانيكم للسودان وللأهل والأصدقاء في السودان وكل العالم بمناسبة العيد السعيد. بسم الله الرحمن الرحيم. أقدم التحية لجميع السودانيين وكل عام وانتم بخير، وتحية خاصة للوالدة وأقول لها كل عام وانتم بخير وربنا يديك الصحة والعافية إن شاء الله. وضياء أنت عايز؟ في البداية أشكر قناة الشروق الفضائية يعني لإتاحتها هذه السانحة لكي يعني نحيي الشعب السوداني والأمة الإسلامية جمعاء بحلول عيد الفطر المبارك، والذي نتمنى أن يعيده الله يعني علينا ويعني بالخير واليمن والبركات، وأن يكون قد غفر لنا إن شاء الله. يعني أحيي الوالدة وكل الأهل بالسودان، وأتمنى يعني أن يعود على السودان أيضا بالسلام ونبذ الفرقة والشتات، لأنه معروف أنه يعني ليلة القدر كان الرسول صلى الله عليه وسلم كان حيوريها للناس، ولكن كان في اثنين مختلفين عشان كده ونسيها يعني. فأتمنى يعني إنه الناس كلها تستفيد من هذه التجربة، وأن الناس يعني كلها تكون يعني إن شاء الله يعني توحد صفها إن شاء الله. وكل عام وأنتم بخير وكل عام وأنتم بخير. شكرا جزيلا. شكرا لكم كثير. السلام عليكم. شكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام ورحمة الله. كيف الأحوال؟ كويسين. كل سنة وأنت طيب وربنا يحقق أمانيك ونتعرف عليك. الباغر الشيخ الدين من أم درمان الموردة، مقيم في ألمانيا 16 سنة وفي مدينة برلين، وبحيي الأمة الإسلامية أجمع والسودانية والأمة عامة بحلول عيد الفطر المبارك، وأتمنى لهم التوفيق. وبحيي الأهل اللي في أم درمان الموردة وبسعيد، وحي السودان عامة إن شاء الله. ما زلنا نتواصل معكم أعزائي المشاهدين من برلين من جمهورية ألمانيا الاتحادية بمناسبة العيد السعيد عيد الفطر المبارك، ونتعرف على الأسرة الكريمة. الأخ محمد صديق إبراهيم من منطقة النوبة في الجزيرة. تفضل. الله يخليك. أول حاجة نشكر قناة الشروق لإتاحتها الفرصة دي يعني للتهنئة، وبنهني يعني الأمة الإسلامية جمعاء والشعب السوداني العظيم، ويعود علينا وعلى الجميع بالخير والسلام. وتحية خاصة للأهل يعني من نوبة، الوالد والوالدة والأخوان والأخوات والأهل في الجضارف والخرطوم برضو.
بنقول لهم كل سنة وانتم طيبين، ويعني ربنا يتقبل الصيام والعفو والعافية للجميع يعني ان شاء الله. الله يخليك. طيب والاخت؟ سارة عز الدين إبراهيم من القضارف. أهني الوالد والوالدة بحلول عيد الفطر المبارك والشعب السوداني وقناة الشروق، وأهني أخواتي إيمان وصفية وأخواني إبراهيم وأحمد والعمات والأهل بالنوبة والخرطوم ومدني. ما نسيتي لك أي زول يا سارة؟ لا كل سنة وانتم طيبين. والله نسيت زول يعني عندي شكل اللسه بتاعتك طويله شديد. انا عندي لسه طويله جدا يعني ما شاء الله. والحاجه بهني برضه الاخ العزيز اخوي ابراهيم ده الاصغر مني طوال اتزوج، يعني هنيه بمناسبه الزواج، وزوجته ندى سليمان، وبنقول لهم بيت مال وعيال. وبعدين يعني بسلم سلام شديد لولد اختي المزعج شديد احمد هاشم، ولبنت اخوي العسل شديد وسام صديق، وكل الاهل يا جماعه يعني الفاتني ذكرهم ما يعني سامحوني، وانا بسلم عليهم فردي يعني كلهم يعني. وبسلم على الخالات، الخاله العزيزه حفصه والخاله فاطمه والعمات اسيا وسميه وهاجر واولادهم كلهم، واهني عمي محمد ابراهيم بالتكينه، والبشير برضه بالتكينه واولاده، والاهل في الخرطوم طبعا اخوتنا برضه الكبيره معزه واولادها. الشعب السوداني كله حزين. فيعني طبعا ما اقدر اسرد الليسته يعني، لكن يعني بتمنى يعني انه السلام يعم في السودان، ورمضان الجاي يعني يكون حلنا مشاكلنا كلها، والاهل في دارفور يعني يكون يعني الامن عامه والسلام، وربنا يعني يودي البلد زياده وزياده لقدام يعني.